يقولون اكو اتفاق عالمي على تقليص سكان الارض الى مليار نسمة، لان موارد الارض مو كافية لل8 مليار الموجودين حاليا، بالتالي الانبعاثات راح تقل واستهلاك المحاصيل والموارد راح يكون اقل. باختصار وبدون تفاصيل، فرصة استمرارية الحياة على الارض برفاهية بوجود 1 مليار اكثر من ال8 مليار الموجودين حاليا. زين شلون؟ معقولة يلزمون الذكور ويقصون بلابيلهم؟ مستحيل احد يقبل. يقولون دعم المثلية راح يقلل نسبة السكان، لان امثال سلوان ابن وداد كوستر مستحيل يحبلون، ما عندهم DVD. هسه انت تسأل دكتور شنو رأيك؟ انا اختلف تماما. الرئيس الامريكي جو بايدن شهوته من ورا المشكلة، ما بقى له شي وتخلص الولاية مالته، واكو اشاعات يقولون راح يجي بمكانه يحب الحيوانات. اتصور بالسنوات الجاية عاد نشوف نعجة تبحث عن 30 جاد. حضر روحك ابو التفاحتين.